حسين انا خوف على عباس خوف على عباس. ليش زينب ليش شنو السبب؟ ارجع لك للمولاي. بعد زينب مش عندها ويا ابو فارس يقول عاد هنا العباس هذه الليله غدا مقتل الامام العباس استشهاد العباس. الناب هاي اللحظات صاحت شمر منه صاحينا ابن اختنا العباس واخوته العباس قدام الحسين دمج راسه دمج راسه ابو فارس. الحسين قال له ابو فارس اجب الرجل حتى وان كان كافرا فاسقا. يقول العباس انقطع جواده وذهب يم الخندق. قال له ما شأنك وما تريد؟ قال يا ابا الفضل انت واخوتك امنون لا تقتلون انفسكم مع الحسين. قال له ويحك تأمننا نحن وتعطينا الامان وامرة الجيش وابن الزهراء لعبد الله لا امان له قطعك الله وقطع امانك. يقول زينب باب الخيمه شافت ابو فاضل مر بالجواد راح يم الخندق سولف ومن رجع زينب طلعت باب الخيمه. نقرا حدي ولا حدي ولا حدي صاحت علىها يا عباس اشيدوا منك يا قمر العشيرة. ولو يطلبونك ويطلبونك انا خاف من خيك. ارجع هذا البيت مجبور اقرا بالملاي انا وياك لان الملاي يختلف. يقول العباس بن نزل من جواده ووقف يا زينب بدموع نزلا على خدودكم. قبل تناثرت دموعه على خدودكم. روح الوعوف اريد الحسين. انا لفت بشمال دون اليمين انا وفديه وبشف المحتر.